بس يا رضوى بليده ولا شاطرة يا رايه؟ رضوى بليده ولا شاطرة؟ رايه رضوى بليده ولا شاطرة؟ تتملى صح؟ ما عملها تغلط اهي. لا بس بخلقك انا اللي بقى ايه؟ بخلقك ازاي يعني؟ قلت لي ايه؟ مين اللي متملهاش؟ بص عمال تغلط ازاي؟ بصي بتملى قصص. بص عمال تغلط ازاي؟ بتملى قصص بتغلط على طول. بص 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 بتغلط ازاي؟ انت عمال تغلط لي وقل بتتكلم. هتغلط اهي هتغلط. هتغلط اهي. هتغلط اهي. غلطت غلطت اهو. ماشي انا بس غلطت ايه؟ خلصت اهو. رأي خلصت خلاص اهو. اتصل الحساب. انت هتاخد يوم راح فين؟ واحد اتنين تلاتة اربعة. واحدة بس. فين؟ رايح فين؟ رايح فين؟ بص بقى عليا. رايح فين؟ هروح اجيب التلفزيون الكبير. اجري وريهم التمساح. اجري واقف عشان اوريهم التمساح. بيعمل ايه؟ بص بقى بص بص وريني كده. امك بتنده امك بتنده ما بتنده ما بتنده. اجري اجري. افتحي له الباب افتحي له الباب افتحي له الباب بسرعه. والله حاضر يا ماما حاضر يا ماما. خد هنا راح فين؟ اهو تحت الكنبة تحت الكنبة. اهو عشان تنزل عشان مش هتروح الحضانة. لا ما النهاردة السبت اجازة. النهاردة السبت اجازة. قال له النهاردة اجازة. تعالى تعالى النهاردة اجازة. النهاردة اجازة. تعالى تعالى عشان ننزل مع بعض. خلاص قوم من على البلاط قوم من على البلاط. تعالى يلا انت بتتسحف كده ليه؟ ايه؟ بقول لك ايه؟ يا رضوى بليده؟ رضوى بليده؟ اهو عبد الله عارف انت بليده. يا بابا مش عارف مجري عبد الله. مش عارف رايه بليده؟ دي بليده ودي ودي. ايه دول ايه دول؟ انا عايز اعرف ايه دول. ودي لا. عين التمساح والعروسه. انت بليده عبد الله بيقول انت بليده صح عبد الله؟ هو اللي بليد. انت اللي بليده. انت اللي بليد. انت اللي بليده. انت اللي بليد. انت اللي بليده. اكسرك الله.
ما اللي حصل؟ لسه وعره. الحته دي بتوجعني بتوجعني. تحرق لي. انت اللي بريده او انت اللي بريده؟ اوفن اوفن اوفن. انت اللي بريده. اوفن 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 اوفن. لا لا هنا لا هنا لا. اهي اوفن. اكيد مش عارف ابص. ما خليك تبص. معلش معلش معلش. الله اللي حصل اللي حصل. انت اللي بليد. انت اللي بليد. انا معفش. معفشه معفشه. ايه معفشه دي؟ معفشه. خد ما جبتش. انا ما جبتش دي ليه؟ ما جبتش دي ليه؟ لا مش هكتب على مسألة واحدة. لا اتنين. مين اللي بليد؟ عبود. هو راح فين؟ انت اللي بليده. انت اللي بليد. انا ايه يا بابا؟ ليه؟ مين اللي بليد؟ انت اللي بليد. انت اللي بليده. مفيش ضرب. مفيش ضرب. انت اللي بليد. انت اللي بليد. انا اخد انا اخد اخد المسطره بيه. عبد الله بليد برضو. بس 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 بس. لا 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 لا. بلاستيك. وقعت. اها جبتها. انت مساحك للمسطرة؟ هو بليد. انا بليد. انت يا عبد الله يا بليد. انت اللي بليده. يا عبد الله يا بليد. انت اللي بليده. انت اللي بليد. انت خد طبقي.